السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وغاد نذكر أيت مثلا سكران الفضائل سكران القيمة دوازال يفكان رب العالمين إذ ظلت الفجرين ثم زوار ثيمة أنه ناضي ظل الفجر هذه اللي الرعاية رب العالمين وكيحفظ رب العالمين من كل سوء. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال من صلى الصبح كان في ذمة الله، يعني كيحفظ رب العالمين من كل مكروه وكتاو غلا الكلام يعني قاسني والسينما أذيرنا كيحفظ رب العالمين ظلت الفجرية من عذاب النار. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، يعني ونرضي ظل تصلي الفجر ونرضي ظل تصلي العصر أتحفظ رب العالمين من عذاب النار أكين جو رب العالمين قسمس. ثالثا وكيجعل رب العالمين ظليت الفجر أنه السبة من بين أسباب أراكيشكشم رب العالمين الجنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول دائما من صلى البردين دخل الجنة، وإن راضي ظل تظليت الفجر تظليت العصر السبة يوكنا كيجعل ما يوكنا كي رب العالمين الجنة. وذير نوغاك دبشر رب العالمين السبة ظليت الفجرية سيوث انتفاث يوم القيامة سيون النور تجعل رب العالمين يوم القيامة. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال بشر المشائين إلى المساجد في الظلم ويكني دون خمر بيغ يعني الظلام يوكن غادي الزار تزليت الفجر غادي الزار تزليت العشاء إن يك بشريث سيون النور بالنور التام يوم القيامة. زيد بزيادة غيمة أذير نو غادي يكتب رب العالمين فلاش لاجر ميرزول التصلية الفجرية أما كنت قيمة الليل بأكمله. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى الصبح في جماعة فكأنما قام الليل كله. ما تستطزت الفجر أما كن ييت بأكمله شيت الصبيحات شيت الصلاة شيخ ذكرت رب العالمين وهي مرة غتكتب رب العالمين لاجر. والنبي صلى الله عليه وسلم يبين أنه يكني يتحفظ في ظلة الفجر أنه غادي تصفت يعني نشيط البدن وطيب النفس تصفت يعني الصباح اني غادي كرون فورم. بالمقابل ويكني غادي تسكن راه ظلة الفجر حاشا ما يشرق ديتيش غادي تصفت دائما يعني يفشل. وكان اشتد النبي صلى الله عليه وسلم يدي قارن أنه أسمر ذو حذي بنادم يعقد عليه الشيطان 3 عقد، يعني غادي خم 3 تكروزين قرويه أما كنا كيسحر وكيني عليك ليل طويل، يعني كيني يعني ذا طولانيين فرقود. ولكن النبي عليه الصلاة والسلام قال ما إلا ذكرت اسم ربي تنحل عقدة أتفسي يوثن تكروز، ما إلا ذكرت توضد أتفسي تكروز تويسين، وما إلا تزلط أتفسي تكروز تويس 3. فقال النبي عليه الصلاة والسلام فتصبح نشيط طيب النفس، يعني غتسيلي تونفور. ما إلا وديك راضي الظل فيصبح خبيث النفس كسلان تصفت يعني خبيث النفس إرنا غيفشل بدليل يتمثلنا الذكر في الساعة 10 كي قال لها مازال عيق وهي حديث النبي عليه الصلاة والسلام يدي تبينك أيتما. إرنا يتوسق النبي صلى الله عليه وسلم في يون ورقاز ننس يا رسول الله أنه يون ورقاز إين وديكير رغميدان اللي شرقيتيش يعني وري الزولارة. فغنيس النبي عليه الصلاة والسلام ذاك رجل بال الشيطان في أذنيه. فهو تجار غيما وتجار غول تما أنه الشيطان هذي جعل قمزوغيم حشاكم بيت الماء. فهو تجمر كان شتغيث ما تصليت الفجر زريم لشو سيجي على رب العالمين ذزال لشو سيجي على رب العالمين ذا الفضل. لا شك انه كان شتغيث ما اتحفز كراويث مثل كراويث مثل اذكرت من بدايه قوس كافزالنت الفجر. وفقني الله واياكم لطاعته. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.